عمركم سولتوا راسكم كيفاش كيجيو الاحلام في الدماغ ديالنا؟ قبل ما نتعمقوا في التفاصيل ديال هذا الموضوع هذا، انا محمد اوتن، مهتم باي حاجة متعلقه بال productivity و neuroscience. اول حاجة خاص تعرفوها هو فاش كتنعس راه الدماغ ديالك ما كينعسش. فاش كتدخل النوم العميق راه غير الجسد ديالك هو اللي كيرتاح، الدماغ ديالك تيبقى خدام. فاش كتدخل ديك المرحلة ديال rapid eye movement، عينيك تيوليو بحال هكا، عينيك تيبداو تتحركوا بواحد السرعة. في هذه المرحلة هذه بالضبط كتدخل للحلم. كيقولوا العلماء ان هذه المرحلة كتجي من بعد 90 دقيقة من البداية ديال النعاس ديالك. من بعد ما كتدخل الحلم، كل واحد كيف كيجيو دوك الاحلام. الدماغ ديالك اش كيدير في هذه الحالة هذه؟ كيخلص التجارب ديالك، الاحلام ديالك، الخيال ديالك، المشاعر، كيرجعهم مونتاج. علاش بعض المرات تتبان لنا الاحلام ديالنا مخربقه وغير منطقية؟ حيت الدماغ ديالنا كيعطل واحد البلاصة في الدماغ ديالنا اللي هي المنطقة اللي مكلفة بالمنطق ديالنا. داكشي علاش بعض المرات الاحلام تيجيو مخربقين غير مفهوم. ولكن الجزء اللي مكلف بالصور والمشاعر في الاحلام ديالنا كتكون خدامه. داكشي علاش كتحس بعض المرات شي حلم انت طاير، vraiment كتحس بانك طاير في داك الحلم. او بعض المرات كتحلم بلي حنقزتي من واحد البلاصة عالي وما متيش. الاحلام كتفرغ لك حتى دوك المشاعر المكبوته للداخل ديالك عن طريق الحلم. كتبوا لي في التعاليق اخر حاجة حلمتي بها.